Bonjour les bnat, bonjour les beautés. Bonne fête à toutes les mamans du monde. عيدكم سعيد العقوبة لكل عام إن شاء الله. إن شاء الله كامل تكونوا بخير. alors كيما راكم تشوفوا اليوم باينة واش كاين. راني حاطة شوية زيوت شوية دي ريسيبيون قدامي. باينة بلي كاينة وصفة اللي راهي ان شاء الله بربي راح دير البز. الوغ اليوم جبنا لكم وصفة اللي على بالي بلي كامل درتو دي ريشيرش في اليوتيوب في جوجل بارتو سور فيسبوك وحوستوا عليها سورتو العرايس اللي راهم رايحين ولا اللي راهم عرائس جدد. الوغ جبنا لكم اليوم وصفة لتبييض المناطق الحساسة لي بارتي انتيم. الوغ هاد الوصفة عن نفسي شخصيا انا جلي زيتيليزي جربتها كيما جربوها تانيك بزاف بنات عن تجربة يعني. وان شاء الله بربي البنات اللي راهم يحوسوا باش يبيضوا المناطق الحساسة ان شاء الله تانيك هاد الوصفة تكون رايحة تفيدهم. فوالا alors pour commencer راح نقول لكم واش نحتاجو في هاد الوصفة. هاد الوصفة ما نحتاجوش فيها حفايس بزاف et elle est très efficace, c'est-à-dire l'efficacité تاعها تبان في مدة 10 أيام، مدة قصيرة نستعملو هاد الوصفة وإن شاء الله بربي راهي رايحة تعطي نتيجة لا تعطيكم كامل نتيجة ودعيونا. فوالا دونك في هاد الوصفة واش نحتاجو زيت الخروع كما راكم تشوفوا، نحتاجو زيت اللوز، نحتاجو سي غليسيرين، ونحتاجو لا فازلين. عندك هادوما الاساسيات تاع هاد الوصفه. لي الحاجات اللي ما راهمش اساسيين في هاد الوصفه عندك هدايا زيت الجوجوبا تاع فيكتوريا سيكريت، وعندك لويل جونسون اويل بيبي اويل. فوالا وتحتاجوا ان بو. انا كان عندي كما قلت لكم الحباب دوكا ندوزو لا بريباراسيون تاع الخلطه نتاعنا. نحتاجو فيها الاساسيات غليسيرين، فازلين، زيت اللوز وزيت الخروع. دونك ناخذ من لا فازلين ملعقتين، اللي عندها ملعقه خشبيه من الاحسن انها تاخذ بالملعقه الخشبيه هكذا باش تيفيتا الاكسده تاع المكونات نتاعها في لا بريباراسيون هادجيه. دونك ناخذ ملعقتين من الفازلين. انا خديت هنايا فازلين طبي، دونك شريتو خليته بلو بري باش نوريه لكم. دونك شريتو 8000. تلقاو بزاف انواع تاع لا فازلين. المكون الثاني اللي هو الجليسيرين، ننصحكم بزاف بهذا الجليسيرين باسكو فريمون هايل في ترطيب البشره وسورتو اللي عندهم بشره جافه او مليح ليهم بالبزاف. دونك ناخذ ملعقتين من هاد الفازلين، كيف ناخذ ملعقتين من الفازلين نضيفوه ملعقتين من الجليسيرين عفوا نضيفوه للفازلين. نخلطوا المكونين هادوما مع بعضهم مليح حتى يتجانسوا وتولي عندنا كريمه اون فورم دو كريم. تولي عندنا اون كريم هكذايا فريمون اوموجين. لازم المكونين تاع الفازلين والجليسيرين يتخلطوا مع بعضهم حتى تحصلوا على كريمه بيضاء اللون. خلطوهم تري بيان. بعد ما تخلطوا هاد المكونين الاثنين تحطوهم دو كوتي نروحوا للزيوت تاعنا. قلنا باللي نحتاجو زيت اللوز، هذا مكون اساسي. دونك نحتاجو فيه ملعقه تاع زيت اللوز. انا راح نعبر لكم نقيس لكم بالبوشون. دونك نحتاجو بوشون تاع زيت اللوز 2 هكذايا. نحتاجو 2 من زيت اللوز. دونك تاني خليته بالبري تاعو، او البري تاعو يدير هنايا 10500. نحتاجو تاني زيت الخروع، ملعقه ديروا ليكيفالون تاع اون كوليير. انا ما نحطهم دو كوتي. ونجوزو للمكونات الثانويه. كما هنا حكيت لكم على هذايا لو سيروم تاع فيكتوريا سيكريت تاع اللي فيه لويل دو جوجوبا، ناخذ منه فقط 10 قطرات. ايديس هذا السيروم هايل بزاف البنات. وناخذو تانيك ملعقه تاع زيت الجنسان. دونك بعد ما خلطنا الزيوت نبدا لي ميلونجي، نخلطوهم تانيك باش يدخلوا مع بعضهم بعض هكذا باش يتجانسوا تانيك. فوالا ونضيفوهم للمكونات تاعنا اللي هما الخليط تاع الجليسيرين ولا فازلين. فوالا نجيبو لا بريباراسيون تاعنا، اون فا لا ميلونجي هكذايا
خلطوها تري بيان تانيك حتى يدخلوا كامل هذوك الزيوت مع الخليط تاع الفازلين والجليسيرين حتى نتحصلوا على اون فورم دو كريم. فوالا خلطه كريميه. انا راهي عندي لا بريباراسيون تاعي ديجا واجده. هذه جو في لا ليسي دو كوتي. دونك عندي اون بريباراسيون راني موجدتها من قبل. دوك نوريلكم لا تكستور تاعها كيفاش تتحصلوا عليها واحتفظوا بها في بوكال كيما هدايا. شوفوا كيفاش تجيكم اون كريم نورمال. كيفاش رايحين تستعملوا هاد لا كريم في لي بارتي انتيم تاعكم سواء تحت الابطين ولا في المناطق الحساسه تاعكم. ما ديروهاش من الداخل بيان سور، غير في الاستعمال الخارجي. وين عندكم هذاك السواد في المناطق الحساسه استعملوها هكذايا بمناطق بحركات دائريه هكذايا، حركات دائريه حتى تدخلوا كامل لو برودوي في لابو. فوالا دونك استعملوا هذه الكريمه لمده 10 ايام وان شاء الله راهي راح تعطيكم نتيجه. ودعيوا لنا خياتي. هذا ما كان وان شاء الله بوغ اون بروشين فيديو ان شاء الله. مع السلامه.